Les gens, j'espère que vous allez bien. Désactivez Instagram. Et غنهضر في le sujet parce que je vois que ça a pris des ampleurs. ناس ما عارفين شنو واقع، كاين اللي تالف، كاين اللي ما عارفش. أنا je suis une personne qui est victime d'harcèlement virtuel. Ça fait un mois exactement, 10 jours avant Ramadan et 20 jours d'abord exactement. تخيلوا كل نهار كتفيقوا كتلقاي هما جابدين صاروك بلا مكياج، هما جابدين هذا، اللي كيبغي يربح لي فيو على ظهرك، اللي يدير عليك حمله السينيال هكاك بوحدو ما قال ليه راسو. هادشي جو كومبرون واخا ماشي مشكل، ولكن باش توصل لكم الوقاحه انكم ضربوا لي الجيميل وتاخذوا لي دي فيديو اي دي فوتو كي سون بيرسونيل اي كي دات ديال شحال هادي كيفاش درتو ما عرفتش، وتحطوهم بلا رمضان بلا كيفاش عطاكم خاطركم ديروا هادشي. جو سي با بور انا اللي كيضحكني هما الناس اللي كيتشمتوا ولا الناس اللي كيضحكوا ولا الناس اللي كيتصدموا، حيت اخوتي انا عمرني ما جيت وحتى داكشي ولا طلعت لايف واكسبوزيتو. ديك الساعه تقدروا تجيو تلوموني تقولوا لي كيفاش نتي، ولكن كنتحدى اي واحد ولا اي وحده ندخل تليفونه وما لقاش عنده دي فيديو ولا دي فوتو ديالو. انا ماشي بحالكم، انا ما كيتصدق. انا جاو الناس بواحد الخبت اللي انكونسيفابل اللي انا ما كنعرفش كيفاش كينعسوا في الليل سورتو في رمضان. جبدوا دوك لي فيديو ولونساوهم في دي باج. وليت راي عام علاش بشي حاجه اللي ما درتها لا بيديا لا برجليا. نقول لكم هادشي ما اثرش فيا، لا اثر فيا البارح لدرجه انني ما نعساش حتى دابا. وفي نفس الوقت قواني بزاف. علاش؟ حيت لقيت عائلتي واقفه بجنبي وكنحمد الله ونشكرو على والديا، وكنحمد الله ونشكرو على الناس اللي دايرين بيا، حيت كون ما كانوش الناس اللي كيبغيوني بزاف وعائلتي وشحال من حاجه كون c'est pas facile. Voilà, croyez-moi. Je suis une personne qui a un très grand caractère et j'ai une très forte personnalité. Mais l'harcèlement virtuel, je ne le souhaite à personne. Même pas à mon pire ennemi. Après, حاجة واحدة أخرى. Dans 2 semaines عندي امتحانات. Du coup أنا هاد الشهر كنت دايره لي لايف تلقاها اتسيتيرا باش نضحك باسكو يافي الكونفينمون. حنا دابا في رومانيا ما بقيناش عندنا الكونفينمون، دونك كترجع حياتي الى حياتي اليوميه. انا الحاجه وحده خلاتني ديزاكتيفي انستغرام باش هذوك اللي كيبغيو البوز وبغيو اللايكات والفيوز على ظهري، اللي ما عندهم حتى شي كرامه وما عندهمش انسانيه وما عندهمش خواتاتهم وما عندهمش مواتهم اللي رباوهم، حيت ما يهضروش في اعراض وحده ما دارتها لا بيديها لا برجليها. هادوك عطيتهم المجال في انستغرام بصحه. انستغرام انا نرتاح واحد شويه، عندي امتحانات، عندي قرايتي، عندي مستقبلي، حيت العام الجاي غيكون عندي ديبلوم ان شاء الله، وديك الساعه نقدر نفكر ننجح. حيت انا انستغرام ما كنترزقش به، ما كنصبش به، وماشي عبادات لي لايك وماشي عبادات لي جيم. فاش شفتوني طلعت بغيتو تهرسوني باي طريقه. نتوما اللي ما فاهمينوش هي انني انا ما مربياش الكبده على انستغرام. انا الحاجه الوحيده اللي خلاتني ندخل الانستغرام هي الكونفينمون. ها هو دابا سالا الكونفينمون في رومانيا ترجع حياتي الحمد لله، حيت عندي حياه، عندي اصدقائي، عندي قرايتي، عندي فاش نتلاها. ولكن نتوما اللي كتبقاو تبارطاجيو وتبقاو تسبوا كديروا عليا لي مونتاج ومادبين، بصراحه كتبقاو فيا. حيت كنقول كون كانت عندكم حياه وعندكم مستقبل ما يمكنش ديروا هادشي، من المستحيلات. ونزيدكم واحد الحاجه، تخيلوا بنادم عباد اللايكات والفيوز لواحد الدرجه. البارح نعطيكم مثال بسيط. البارح كانوا كيدخلوا عند شي وحدين من صحاب لي باج كيقولوا لهم كيمشيو البنات عافاك سوبريمي سيل تو بلي راه لا فيا ولا كونيت. اش كيقول؟ كاين اللي كيترجل وكيسوبريمي، ما اكثرهم اللي ترجلوا سوبريما وكنشكرهم من هذا المنبر. وكاين اللي كيقول لها بلاتي اختي نضرب غير شويه لي فيديو شهر ونسوبريمي الفيديو. يعني انت كتفضل تشدو ليا بنت ما كتعرفها ما كتعرفك وتشرشمها وتشوهها وتخلي شحال من واحد يسبها باش تطلع 100 كا ديال لي فيو ولا 200 كا ديال لي فيو. سي انكرويابل et vous faites pitié vraiment. Et je vais vous dire un truc, chez les filles البنات اللي بقاو كيبارطاجيو هذا الشيء، ما غنقولش لكم مسمومات كتغيروا مني، لا، معقدات
ومريضات، وعمركم ما غتطفروا، غتبقاو ديما حوتاله، واللي غادي يجي غيشرشمك وغيعفط عليك وغيلوح لك فلوس الحمام. هادشي اللي كتسوى يا اختاه، هادشي اللي كتسوى. لن يتزوجك زعما غتدخلي غتسبيني زعما هاي هباله شوف اش درت يا اختي، وريني تليفونك واتحداكي. هادوك صحابات عيشه حجابي عفاتي رجلي قرات عيني ما اكثرهم، اللي يخرجوا شي طبات عمرني ما شفتهم، وكندخل البروفيل تاعهم كنتفهم الوضعيه. ولكن باش نقول لكم واحد الحاجه، انا جاي اون بوتان ديدوكاسيون، انا شعبيه فاش كنطلع ما فيهاش العياقه على طبيعتي، ولاحظت ان شي وحدين خصك تقطف عليهم كبير وتبعس عليهم وما تعطيهمش وقت، حيت فاش كتبقى تولي شعبي معاهم كتبغي تضحك مع كلشي وتكوني دريويشه كيطلعوا لك فوق راسك. وهادشي بالضبط اللي طرا ليا، ونقول لكم واحد الحاجه، راه تبقاو تبارطاجيو في داكشي حتى الغدا. ياك والديا هما اهم حاجه اللي عندي وكيصرفوا عليا، ورا واقفين معايا زعما يا كوا اي جوغ اون مود فيني فوار اش واقع لو بوبوتان دو القايده. جوغ ما عرفت شنو الناس ما عرفت فين وصلوا في حياتهم، وانتوما يوميا ولات عندكم ايبيزود جديد. تخيلوا كتفيقوا كل نهار، اقسم بالله لي زابيل الواقع سي تريست. اي هادشي وراني شحال من حاجه ان بنادم ما في قلبوش الرحمه، وفاش كطيح البقره كيكثروا الجناوه. ولكن نقول لكم غير واحد الحاجه، واحد النقطه دخلوها لمخيكم، انا راه ما طحتش وباذن الله عمر ما غنطيح. نسالي امتحانات واحد 10 جوغ 15 جوغ وغادي نرجع للانستغرام، وكنتمنى ان دوك الناس يكون وصل لهم الميساج، باسكو ابار هادشي اللي جالسه كنهضر فيه دابا، الاجراءات اللي معوله نديرهم والمحبه والقبول من عند الله، ماشي في يديا وماشي في يديك. ماشي حيت انا دخلت ودرت بلاصتي مع الناس والناس دخلت لهم خاطرهم كو غتبغيو تهرسوني باي طريقه لدرجه انكم توصلوا للواقعه جبتوا فيديوهات وتصاور من تليفوني. هذيك حياتي الخاصه وكنسطر عليها، ما عند الحق حتى شي واحد يتدخل فيها. واش باش تردوها راي عام باش تهرسوني؟ ما هرسونيش، قويتوني، اقسم بالله العلي العظيم حتى قويتوني بزاف، حيت عرفت انني واحله هنا ماشي وحدين. ما كانش كيسحب ليا انني عندي اهميه على الدرجه، وحق الله صدمتوني ضجرتوني، وليت يوميا انا vous parlez de moi chaque jour, il y a que moi polémique parce qu'il y a mon cul. Ah oui, vous avez jamais vu un cul de votre vie? À ce point vous êtes des frustrés? Mais c'est une blague. نتوما نديتكم بحر ديال النوديست غديروا ضربوا العرق وراه سي ان تروك دو اوف مع من عايشين الله. En tout cas pour vous dire, la personne qui a hacké mon iCloud, actuellement je suis en train de faire, je prends des mesures qui sont judiciaires parce que هادشي غيتكلف به القانون. ابار سا الناس اللي باقيين كيبارطاجيو في لي فيديو تصاور، ما انا راني مقتنعه براسي، ماشي بحال اللي كتحطوا عليا شي حاجه ولا. انا كيف ما شرحت لكم اقسم بالله حتى السوشيال ميديا دايره غير طلعه، وواقيلا داكشي علاش دخلت خاطر الناس عرفوني ماشي شي وحده جايه بنيه خايبه ولا طماعه، حيت مولات النيه هي اللي كتلقاوها كطيح في هاد المشاكل. اما شي وحده مطرقه وحاضيه راسها ما تسمع ليها والو. اما اللي عندهم بنات اللي بنيتهم وبنات باب الله هما اللي كيدوروا بهم هكا الكلاب بحال هكا وكيبغيو ياكلهم كلشي، ولا باغي ميمي كلشي، ولا باغي مني البوز كلشي، ولا باغي يدير بيا البوز. اللي عنده شي باج يوتيوب غامله ما كيدخل ليها حتى شي واحد، اجي شنو ندير؟ اجي نحط القايده. مي سي انكونسيفابل ا مومون دوني 30 جوغ ديال لارسيلمون فيرتوال، سيمانه 10 ايام تحطوا دي كا في المغرب لي انكرويابل. اوني دون اون سيتوياسيون دو كريز، وبنادم باقي كيجي مورا الفطور مازال يلاه خاشي تمرض وكاس د الحليب يلاه مازال افطر كيبان. نمشيو عند القايده. Lâchez-moi le cul parce que vous savez quoi, je vous emmerde. N'importe quelle personne qui m'insulte, je t'emmerde. حيت انا راه ماشي الفولورز اللي في انستغرام الرقم اللي غادي يدير ليا حياه، انا راه الحياه الواقعيه
شوف لي شنو داير في مستقبلك، شوف لي شنو داير، عيش ترجع. اما الارقام راه غدا بعد غدا يقولك صافي حيدنا الانستغرام، ما بقاش اليوتيوب، غيخرجوا ابليكاسيون اخرى. اش غتولي؟ المهم جو نو مو جوستيفي ابسولومون با، حيت هذيك حياتي الخاصه، واللي بغى يقول عليا شي حاجه واللي يفكر انني انا شي حاجه ولا بالصحه والراحه. الهضره ما كتلصقش، والهضره ما كتوكلش، وحتى شي واحد ما كيجيب ليا الكفه لباب الدار باش نشرح لكم. واللي ما كيديرش قد هكا كيدير قد هكا. وكنظن ان كل واحد كون كان كينقي قدام باب دارو قبل ما يمشي حدا الجيران ويمشي حدا خواتاتو قبل ما يمشي حدا بنات الناس، كون راه تقدمنا واش لا ما تقدمنا. مي مالوغوزمون سو ني با لو كا، با بور تو الموند. لا بلوبار دي جون ساندوني، لا plupart des gens وقفوا معايا، la plupart des gens qui ont reçu une éducation et qui ont un minimum de culture, parce que les gens les جينا في la cabeza. Qu'est-ce que tu attends d'eux à part يضربوا الفيوز؟ الفيوز حنا كلشي كنعيشوا على التاندونس. طوندوز هادي، طوندوز ماشي طوندونس.